يقول قبل اكو طالب علم شيخ معمم. نعم. الشيخ المعمم هذا انطلب فلوس. يقول اي لابو فاضل، سلام الله على ابو فاضل، سلام الله، كل جمعه. نعم. يزوره ويدعي يا ابو فاضل انا مطلوب، انا كذا، بلكت اي نعم تسهل امري. نعم. كذا هذه هالامور بجاهك، بجاهك. نعم. بجاه اهلك، بجاه. نعم. ابوك، بجاه جدك. فيقول فات اسبوع، رجع عليه الجمعة الثانية هم نفس الشيء، هم ماكو. نعم. الجمعة الثالثة هم ماكو. يقول. نعم. الجمعة الرابعة وهو قاعد يدعي، يقول شاف بدوي طب للضريح. البدوي عده؟ يقول عده ابنه. نعم. يقول ابنه مريض يابه، وربطه للشباك ووقف فوق من عده ويحاكي العباس سلام الله عليه. سلام الله. قال له ابو فاضل، ابو فاضل جايك ومتعنى منك، عايف الحلال وعايف المال وجايب لك فلان، واريدك الطيبة لي هسع واخذه وياي، عليك بجاهم البنين. ما شاء الله. يقول هذا لحظات خلى وطاب الولد. الحمد لله. ايه. يقول اخذ ابنه ومشى، هذا ظل يباوع عليه، قال ابو فاضل انا شو هذا صار لي شهر يومية انا ببابك. نعم. وهذا البدوي هسه ايام مناك بحين ما هذه قضت شغلته، قضت شغلته ومشى. فيقول مثل اللي صار بخاطره زعل خله ومشى. فيقول اجاه بعالم الرؤيا كانما. نعم. تروح لفلان، فلان بذاك الوقت عالم دين مرجع. نعم. نعم. قال له يابا انا جاني منابي بعالم الرؤيا، قال لي تروح لفلان. أي. قال له دينك هالقد، هذني من ابو فاضل سلام الله. سلام الله. انت تسمع، وهذا الزلمة انت من جيته تسمع تطلب فلوس، لكن هذا حاكاه فطرته. الله. زين. حاكاه فطرته. أي. فانا على هالموضوع هذا كتبت يلي بقصتك نهر ما لم تجروف، شنه الماي وانت وغيرتك ماي. الله الله الله. ويلي منشف الدمع بعيون الاطفال، اذا نطر الوفا بس انت وفاي. الله. تهد على الزلم، على الزلم جيش وترى الجيش. الله. صقر وعلى التريده تفوت عنا، يعرفونك كلف ما تنقحهم دوم. إيه. وسيفك من يسولف طبع حجاي، راعبهم رعب ومرجف اعداك مثل رجفه الطريده قبال رماي. الله الله. عباس طلق حجاج يوم لكاوين، شجاع وابيض وجه يوم المثاره، رمحك يشل اثنين ويطيح باثنين، لحد ما بالقوم صار انكساره، يا طير حر عين الصيد. الله تعيين. جميل. يا طير حر عين الصيد تعيين، عليه حام وصاد، ثم قام طاره تطحن رحى حربك على شمال ويمين، يوم اختلط فيها الهواء والغبار.